السلام عليكم، مرحبا بكم في لا بروميير لوسون ديال دوزيام اني كوليج مع لينيفير بلس. دائما نفس المانيول لي زيكزارسيس لي لوسون ديالهم كاملين تخوازيام اني كوليج غتلقاوهم دائما في القناه، في هاد القناه ان شاء الله. اذا لا لوسون 1 لي نومبر غولاتيف، اذا لا باج 9 لي نومبر غولاتيف غير لا ريفيزيون ديال داكشي درنا في بروميير اني. اذا نحاولوا ما امكن الله يرضي عليكم علاش نبداو بهاد لا لوسون. نورمالمون هي في البروغرام ديال بروميير اني، ولكن كنحتاجوها بزاف ولي زيليف كيتخربقوا لهم لي دوني. اذا ملي كنقولوا لي نومبر غولاتيف يعني اي حاجه ديال الجبر غنحتاجوا فيها لي نومبر غولاتيف وكنحتاجوهم في كلشي. اذا هنايا لي نومبر غولاتيف، شنو هو نومبر غولاتيف؟ نومبر غولاتيف سي ان نومبر بوزيتيف وحتى ان نومبر نيجاتيف. اذا تما في لا ديفينيسيون عندكم دو نومبر كي اون لا ميم ديستانس ا زيرو مي دي سين كونترير. اذا شنو كنقصدوا بهاد لا فراز هادي؟ لا ميم ديستانس ا زيرو. مثلا الا قلنا الا خدينا دوك لي زيكزامبل اللي كاينين تما 4 اي موان 4، هادو راه عندهم لا ميم ديستانس ا زيرو، بجوجهم كيبعدوا على زيرو ب 4 باردون 4 ولكن شنو عندهم دي سين كونترير. دي سين كونترير يعني واحد عنده موان واحد عنده بلس. هاد لي دو نومبر كنسميوهم لي نومبر اوبوزي. اذا باش ما نخلطوش مع نومبر اوبوزي ولا انفيرس، هذا سي ان نومبر اوبوزي كيكون عندهم لي ميم نومبر، ولكن واحد كيكون عنده موان واحد كيكون عنده بلس. موان 2,7 باغ اكزومبل اي 2,7 ملي كنقولوا 2 راه بلس 2,7. لا بروبري لي رومارك اللي عندنا تما ان نومبر غولاتيف ديتيرميني باغ سون سين. اذا كيكون عنده لا ديستونس وكيكون عنده الاشاره، الا ما كانش بلس كيكون موان. زيرو est un nombre relatif neutre. إذا زيرو هو اللي ما كنديروش ليه موان زيرو بلس زيرو، هو محايد كنديرو ليه زيرو بوزيتيف et négatif à la fois. La propriété 1, donc un nombre positif est toujours supérieur à un nombre négatif. الله يرضي عليكم، راه كاين اللي كتقول ليه كومباري موان 2 et 1 كيقول لك موان 2 supérieur à 1. راه لي نومبر بوزيتيف sont toujours supérieurs au nombre négatif. راه الا خديتي 1 راه supérieur à moins 200 حيت هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف، يعني ديما الاعداد الموجبه اكبر من الاعداد السالبه. سي دو نومبر سون نيجاتيف، الا كانوا دو نومبر نيجاتيف بجوجهم moins 3 moins 10 بجوجهم نيجاتيف، qui est le plus grand. Donc le plus grand qui a la plus petite distance à 0 يعني أقرب إلى الصفر مسافة. إذا موان 3 supérieur à moins 10. العكس ديال لي نومبر بوزيتيف. لي نومبر بوزيتيف كنقولوا 10 supérieur à 3، ولكن إلا كان موان كيكون العكس moins 10 est inférieur à moins 3. L'addition et soustraction des nombres relatifs. Donc là, on a la propriété à la somme de deux nombres relatifs de même signe est un nombre relatif qui a pour signe le signe commun des deux nombres, pour distance la somme des distances à 0. Il donne soit la somme, soit la différence. La propriété de la somme de deux nombres relatifs de signe contraire est un nombre relatif qui a pour signe le signe d'un nombre du nombre qui a la plus grande distance à 0. باش نفهموا هادشي مزيان ناخذوا لي زيكزامبل. الا خديت هادوك لي زيكزامبل اللي عندنا تما موان 8 بلس موان 5، هادو عندهم لو ميم سين. دابا اللي كنخلطوا بين بلس ولا ملتيبليكاسيون، كنقولوا موان مع موان كيعطينا بلس. لا، ما عندناش هنا الضرب. هنا خسرتي 8 وخسرتي 5. اذا on garde le signe commun. هادشي اللي كيقصدوا بديك لا بروبريتي. Et on ajoute 8 plus 5, c'est 13. Donc c'est moins 13. خسرتي وخسرتي راه غتكون خاسر. إلا كان عندهم دي سين كونترير، باغ اكزومبل إلا مشينا لا باج 10، لا باج 10 عندنا موان 8 بلس 5. هنا عندنا دو سين كونترير، واش غنديرو بلس ولا موان ما عرفناش. كنشوفو اللي كبير اللي بعيد على الصفر. اللي بعيد على الصفر هي 8، اذا موان. وسي نورمال الخساره مع الربح، الخساره اللي كثير هو اللي كياخذ لو سين. اذا كنديرو 8 موان 5 هي 3.
ولا كنقولوا خسرنا 8 وربحنا 5 يعني مشات لينا 3 دونك موان 3. اذا هادو هما لي بروبريتي اللي خصنا نعرفو. لا بروبريتي 3 اللي في لاباج 10. La propriété 3, l'opposé, le nombre, la somme du nombre opposé est 0. Les nombres opposés, خسرتي وربحتي نفس الشيء، داكشي اللي خسرتي وربحتي هي التعادل هي 0. إذا دو نومبر اوبوزي موان 5 بلس 5 راه كتعطينا 0 ماشي موان 10. ملي خسرتي 5 وربحتي 5 يعني دي نومبر اوبوزي إلا جمعناهم كيعطيونا 0. La soustraction de deux nombres relatifs. Donc l'opposé d'un nombre relatif est le nombre de signes contraires. L'opposé d'un nombre relatif n'est pas toujours négatif. Et l'opposé d'un nombre négatif n'est pas toujours négatif. Maintenant l'opposé de moins 2. C'est 2. Il a dit de les exemples l'opposé de moins 2 est moins x égale à 2. Et c'est positif s'il est provenu par le signe. L'opposé de 3 est moins 3. La règle 1, soustraire un nombre relatif revient à ajouter son opposé. اشنو كنقصدوا هنا؟ الا شفتوا تما دايرين لكم x moins y، دايرين لكم x moins y égale à x plus moins y. هذا هو الشرح ديال لا رègle. Le soustraire un nombre relatif revient à ajouter son opposé حيت y هي moins l'opposé ديالها هي moins y. اذا عوض ما كنديروا هذه كنديروا هذه. مثلا غنشوفوا بغينا نحسبوا مثلا لي زيكزامبل اللي عندنا تما 2 moins 3 بغينا نردوها بلس كنديروا 2 بلس moins 3 ماشي بلس 3 وكنطبق ديك لا بروبريتي ديال لا سوم. هنا عندنا موان بلس يعني خسرنا اكثر ما ربحنا كنديروا موان 3 موان 2 هي 1. خسرنا 3 وربحنا 2 يعني مشات لينا 1 يعني موان 1. عندنا تما موان 2 موان 3 نقدر عاوتاني ندير فيها موان 2 بلس موان 3. هنا عندي خاسر خاسر يعني لو سين كومان غنحطو 2 بلس 3 هي 5 دونك هي موان 5. دونك هادشي باش كنخدم وهادشي باش كنبقى نعرف لي نومبر غولاتيف. وفي جميع الاحوال الا كاع ما عرفتش ما فهمتش مزيان هادشي كنخدم غير بخاسر رابح. شحال خاسر 2 المرات غنكون خاسر 3 رابح 2 يعني مشات ليا 1 خاسر. دابا الا مشينا لاباج 11 لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون هنا مختلف على داكشي قلنا في لاديسيون اي لا سوستراكسيون. اش كنقولوا هنايا؟ La multiplication, la règle 1, pour multiplier deux nombres relatifs, on multiplie leur distance pour qu'on choisit les signes. Le produit de deux nombres relatifs de même signe est positif. Le produit, il a le même signe qui positif. Plus, راه déjà درناها كنا كنقراوها ديما عندي مثلا 3 بحال تما 3,2 fois 1,5 égale à plus راه يعطينا plus 4,8 ولا ندير غير 4,8. ولكن الا عندي باغ اكزومبل موان 3,2 فوا موان 1,5 اذا كندير لي بارونتيز انا باش ما يطلقوش لي هادو ايكال حتى هي كتعطينا 4,8 حيت موان فوا موان كيعطينا بلس حيت عندي هنا لا ملتيبليكاسيون. اذا موان مع موان كون كان عندي مثلا موان 3,2 موان 1,5 غنرجع لاديسيون غنقول بانني خسرت يعني غيكون عندي خساره في الاخر. ولكن حيت لا ملتيبليكاسيون موان فوا موان كيعطينا بلس. ولا دوزيام فراز لو برودوي دو دو نومبر ريلاتيف دو سين كونترير اي نيجاتيف. الا كان واحد عنده بلس واحد موان بحال مثلا موان 1,6 فوا 0,7 كتعطينا موان 1,12. علاش درت موان؟ حيت واحد عنده بلس واحد عنده موان فوا بلس كيغلبوا الموان وكيعطينا موان. Multiplier un nombre par moins 1 revient à prendre son opposé. إذا مثلا 3 fois moins 1 كيعطينا l'opposé de 3 هي moins 3. إذا هذا ديال لو برودوي وحتى في لا ديفيزيون راه كيكون عندنا موان سور موان كيعطينا بلس. إذا بحال لا ملتيبليكاسيون. تما لي بروبريتي اللي هما امبورطون 1 fois x هي x fois 1. إذا هنا لو برودوي اي كوميتاتيف نقدروا نبقاو نبدلو مثلا عوض ما نكتب x fois 1 نقدر ندير فيها 1 fois x. عندي مثلا موان x في y
نقدر نسبق إيكغيك وندير فوا موان إكس، وهذا الشيء علاش كيهضروا في دوك لي بروبريتي. لا ديفيزيون دو نومبر غولاتيف. لا ديفيزيون علاش بداو بالانفيرس؟ انفيرس دان نومبر غولاتيف ديفيرون دو زيرو، لأنه هو اللي غنخدمو به بزاف في لا ديفيزيون. الله يرضي عليكم في الانفيرس اشنو درت في الاول؟ درت لوبوزي، قلنا مثلا لوبوزي دو 4 سي موان 4. الانفيرس كنقلب هذا دابا ها الانفيرس ديالو، قلبتو عاوتاني ها الانفيرس. مثلا بغيت الانفيرس دو 4 اشنا هي 4؟ هي 4 سور 1، دونك الانفيرس ديالها هي 1 سور 4. ماشي كنبدل لو سين ولا كان موان 4 سور 1 كتعطيني 1 سور موان 4. ماشي بحال لوبوزي، لوبوزي كيكون نفس العدد ولكن واحد كيكون بوزيتيف واحد كيكون نيجاتيف. هذا هو لانفيرس. لان ملي غنجيو نحسبو الا شفتو تما سي ان نومبر ريلاتيف نون نيل سون انفيرس اي 1 سور اكس. عندنا مثلا اكس الانفيرس ديالو الا ما كانش كيساوي زيرو، حيت ما خصش يكون عندنا زيرو هنا، هي 1 سور اكس. هذا هو لانفيرس ديالو. اذا ملي نقراو لي بويسونس غادي تفهموا ديك اكس موان 1 لا بويسونس موان 1. ملي نقراو لا بويسونس دان نومبر غولاتيف نيجاتيف غادي تفهموها. وعندنا تما اذا 0.1 ايديسيون انفيرس. علاش؟ الا عقلتو على لانفيرس باش كنعرفوا بلي لي دو نومبر سون انفيرس. الا درنا لا مولتيبليكاسيون حيت لانفيرس ديال 4 شنو هو 1 سور 4. الا درنا 4 فوا 1 سور 4 كتعطينا 1 حيت 4 سور 4 هي 1. اذا ملي كتعطيني انا 0.1 و 10 كتقول لي واش هاد لي لو نومبر سون انفيرس ولا لا، غندير لا مولتيبليكاسيون. الا عطاوني 1 0.1 فوا 10 غنحولها فيرغول هي 1، دونك 10 هو لانفيرس ديال 0.1. اذا لانفيرس شويه بعض المرات شوف هانتوما 10 0.1 كتقول انت او كيفاش هادو انفيرس، هو لانفيرس ديالو. وإلا بغيتو كاع نبينوها لان 0.1 شناهي هي 1 سور 10 هي اللي كتعطينا 0.1 و 1 سور 10 راه هي لانفيرس ديال 10. عندنا تما واحد لا بروبريتي، لا ديرنيير بروبريتي في لا باج 12. لا باج 12 عندنا إذن شنو هي ديك لا بروبريتي؟ divisé par un nombre relatif non nul revient à multiplier par son inverse. شنو كيقصدوا بها؟ راه دايرين تما x sur y. شنو قلنا؟ x fois l'inverse de y. y sur شنو هو الانفيرس ديالو؟ كنقلبوها كتعطينا 1 sur y. هذا الشيء اللي كيقصدوا بديك لا بروبريتي. اذا نقدر مثلا القسمه نحولها للضرب. باغ اكزومبل عندي 2.3 ديفيزي. ملي كندير هادي و لو تري دو لا فراكسيون راه بحال 2.3 ديفيزي بار موان 0.1. نقدر نديرها هكا باش تبان لكم مزيان موان 0.1. اذا قلنا كنضربو 2.3 فوا لانفيرس دو 0.1 هي 1 سور موان 0.1. وتما شنو عندنا تما؟ عندنا 2.3 فوا موان 10. موان 10 اللي عندنا طبقنا دوك لي بويسونس. اذا موان بعدا راه نقدر نحطو الفوق كتعطيني موان 2.3 فوا 1 سور 0.1 هي 10. الا قسمتي واحد على 0.1 ملي ان شاء الله ندخلو لي بويسونس غنفهمو مزيان هادشي اللي كنطلعو للفوق ونهبطو لتحت. دونك هي موان 23. اذا كتعطينا في الاخر حيت كنحول لا فيرغول حين انا ضربت في 10 هي موان 23. دونك هنا كنكونوا سالينا لا بروميير لوسون. نتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام لوسون.